دابا نحاولوا نشرحوا الواجهة ديال ال Word. كما كتلاحظوا، الواجهة كتنقسم لبزاف ديال الاقسام كما كيبان لكم في الصوره. دابا نبداو نشرحوا وحده بوحده. اول حاجة عندنا هي la barre de titre. هاد la barre كتعطيني المعلومة على الاسم ديال الوثيقة اللي كنخدم بها. كذلك كاين عندي barre de rehaussement rapide. هنا كيكون عندي des commandes اللي كنحتاجهم انا بزاف، مثلا في الخدمة ديالي بال Word، بحال مثلا enregistrer، بحال retour en arrière، مثلا الا درت شي حاجة بغيت ترجع للور. كذلك نقدر نزيد نبيرسوناليزيها، نزيد شي اضافه من هنا الا كنحتاجها بزاف. الا ما كايناش شي commande هنا، نقدر نمشي ندبر عليها في البلاصة ديال autres commandes. عندي كذلك هاد les onglets او القوام، عندنا فيها fichier، accueil، insertion، création، disposition، références، publipostage، révision et affichage. كل وحده كتمتاز بالخصائص ديالها، غادي نشوفوها وحده بوحده. كذلك عندنا هاد المسطره اللي هنايا او اللي هنايا، les règles. هاد المسطره كتعطيني رؤية على les marges اللي عندي انايا كنخدم بهم من هنايا، فممكن انني نستعمل غير la souris من هنا. كنعرف شحال ديال les marges نقصني نخليه. كتجيب la souris بين دوك الاسهم وكنحرك. مثلا هنا كنقول بلي راه خصني نخلي 2 ديال les centimes. تما كتشوفوا جوج هنا، يعني نخلي 2 ديال les centimes عاد ندير الكتبة من هنايا. كذلك من اعلى الاسفل، فممكن تستعمل la marge من هنايا، la marge عاوتاني ديال هاد البلاصة هادي، شحال بغيت انت la marge تكون. كذلك حتى من الاسفل ممكن كذلك تحكم في la marge اللي راك باقي. هادي بالنسبة la règle. عندنا هاد البلاصة هادي سميتها espace de travail، يعني هنا فين كنكتب النص ديالي وكندير له modification، mise en forme ديالو. كذلك كاين عندي هاد la barre de défilement vertical، هادي كتعاوني باش نتنقل من page ل page. عندي واحد la barre واحدة اخرى اللي هي la barre d'état اللي راه كاينه لتحت. هاد la barre كتمكنني نعرف les informations على الوثيقة ديالي، بحال مثلا هنايا عدد الصفحات اللي عندي في الوثيقه، شحال من كلمة كاتب في الوثيقه، شحال الاخطاء ديال ال grammaire، orthographe اللي عندي في الوثيقة ديالي، اش من لغة كنستعملها باش كنكتب الوثيقة ديالي. كذلك هنايا عندي les modes d'affichage. مثلا اول mode عندي هو mode lecture، ولكن يمكن انني نقرا ال document ديالي بحال واحد الكتاب ورقة بورقه. كذلك عندي هذا le mode اللي هو par défaut la page، يعني غادي نشوف ورقة هكا، ورقة تحت ورقه. وعندي مثلا l'aperçu ديال الويب. عندي هاد la barre هادي ديال ال zoom باش نتحكم في la taille ديال l'espace de travail باش نخدم وانا مرتاح. هذا بالنسبة للواجهه. دابا نحاول نشوفوا les onglets، كل وحده شنو كدير. غادي نبدي من هنايا les fichiers. في fichier هنايا عندنا بزاف ديال les commandes، مثلا informations، nouveau، ouvrir، enregistrer، enregistrer sous، imprimer، partager، exporter et fermer au compte، options. في informations هنا كنلقى معلومات حول الوثيقة اللي كنخدم فيها. عندي هنايا المعلومه، الاسم ديال الوثيقة اللي كنخدم فيها. عندي هنا l'emplacement ديالها. كذلك عندي هنايا الخصائص ديال الوثيقة ديالي بحال اللي شفناها في la barre d'état. عندي مثلا هنا la taille ديال ال fichier ديالي، شحال فيه ديال la taille. عندي مثلا ال nombre de la page، شحال عندي من page في الوثيقة ديالي، عدد الكلمات، شحال من الوقت وانا كنخدم على هاد الوثيقه. عندي مثلا هنا ال titre، الا بغيت ناجوتي، نعطي الوثيقة ديالي un titre، نقدر نكتبها هنايا. هنا نقدر نكتب، نزيد les mots balises، les commentaires. كذلك عندي هنايا les dates associées او التواريخ المرتبطة بال fichier ديالي. بحال هاد les dates، عندي مثلا la date de création، فوقاش كرييت هاد ال fichier اول مره. كذلك عندي واحد la date ديال dernière modification، فوقاش اخر مرة اونجستريت هاد ال fichier هذا. كذلك la date ديال اخر impression، فوقاش طبعت هاد ال fichier اخر مره. عندي مثلا les personnes associées، الناس اللي موديفيو في هاد les personnes شكون هما. حاليا كاين غير انايا الساخي. وكذلك عندي les documents associés، ها في حالة لو كنت كنستعمل شي محتوى ديال واحد ال document واحد اخر وسط ال document ديالي، فهنا كتلقاه inséré في هاد البلاصة هادي. كذلك عندك هنايا ممكن انك تزيد les modes ديال protection ديالك. كاين هنا بزاف ديال les modes، مثلا marque comme final، يعني اعتبر العمل ديالك بلي انه عمل نهائي، ما غاديش يقبل la modification مره. عندك مثلا هنايا غادي تشيف دير تزيد واحد ال mot de passe ال document ديالك باش انه حتى واحد ما يعاود يموديفي فيه. عندك هنا مثلا تقدر دير la modification بال mot de passe، الا بغى اللي بغى، مثلا الشخص اللي بغى يموديفي شي حاجة فخصو يكون عنده mot de passe. هنا الا بغيت تحيد les accès كاع، مثلا يعني حتى واحد فيهم، اي واحد عنده ال fichier ما يقدر لا يكوبي لا يموديفيي لا يامبريمي ال fichier ديالك. كذلك هنا تقدر تزيد واحد signature numérique. signature numérique بحال signature ديال اليد ديالك اللي كتثبت بلي انك انت اللي مول داك ال fichier او انت اللي صاوب داك العمل ديالك. هاد ال signature كتقدر تاخدها من عند البريد بنك، تشريها بالفلوس وكتضمن لك ال intégrité ديال الخدمة ديالك، بلي انت هو الشخص اللي خدمت هاد ال document هذا. عندنا عاوتاني nouveau، هنا كتقدر تكري واحد ال document جديد بغيت تكرييه، او كتعزل واحد من هاد les templates راهم كاينين هنايا. عندنا ouvrir، الا عندي شي خدمة قديمة بغيت نعاود نفتحها فكنجي ouvrir، كنقلب عليها soit بال parcourir في ال PC ديالي اولا كتطلع لك مع des récents اللي راهم هنايا، اللي اخر حاجة خدمت بها شنو هي. عندنا enregistrer et enregistrer sur، باش تحفظ ال fichier ديالك في ال PC. الفرق بيناتهم هو enregistrer sur كتعاود تحفظ داك ال fichier ولكن باسم اخر، ماشي باسم نفس الاسم ديال ال document اللي راك خدام فيه. عندنا كذلك imprimer، هنا ممكن اننا امبريميو ال document ديالنا. كتعزل هنايا ال imprimante ديالك اللي عندك مانستاليها، كدير imprimer ال document باش كيخرج على شكل ورق. عندنا partager، الا بغيت تبارطاجي مع ناس واحد اخرين ال document ديالك ويخدموا معاك اونلاين، ولا تبارطاجي في les mails، او لا تبارطاجي في مثلا في blog، فممكن دير partage من هنايا. عندك exporter، هنا الا بغيت enregistrer ال fichier ديالك ولا الوثيقة ديالك ب autre format، ب format واحدة اخرى، تقدر هنا تعزل مثلا PDF، يعني تشد ال fichier ديالك اللي هو Word كيكون modifiable، يعني قابل للتعديل، وكتصاوب واحد الوثيقة اللي هي PDF اللي كتكون غير قابله للتعديل. عندنا هاد fermer، هادي équivalent ديال هاد fermer اللي عندنا الفوق، la même chose. الا درت انا fermer هنا كيخرج ال projet وكيعطيك انك تعاود تكري واحد document جديد. كذلك عندنا الحساب، هنا كتلقى معلومات حول ال produit اللي راك مانستالي ديال Word، اش من نسخه، واش راه activé ولا ماشي activé. كذلك من هنا كتقدر تشونجي ال template ديال ال Word ديالك، تقدر تاخدو en couleur يعني كيستعمل الالوان، تقدر تستعمل ال gris foncé بحال هكا، اولا تردو مثلا blanc ابيض، اولا كتقدر ايضا انك تكونيكتا في الحساب ديالك ديال ال Office الا كنت كتمتلك حساب ديال ال Office. Les options، هنا كتلقى الاعدادات حول ال logiciel اللي راهم عندك كاملين، كتشوف la générale، l'affichage، la vérification، enregistrement، la langue اللي كتستعملها نتايا في ال PC، شكون هي par défaut، شكون هي ماشي par défaut. وهنا كتلقى اعدادات متقدمه، هادشي غادي نشوفوه من بعد. نمشيو اول قائمة اللي هي قائمة accueil. فهاد القائمة accueil هي تقريبا القائمة اكثر استعمالا في هذا البرنامج كامل اللي كنستعملوها، هي هذه، هي اللي فيها la mise en forme. كتنقسم لخمسة ديال الاجزاء، كل جزء وعنده الدور ديالو. مثلا عندنا presse-papier، في هاد ال presse-papier كنلقاو les outils ديال clic droit، مثلا هنايا بحال copier coller، اي حاجة عندي هنا كنلقاها حتى هي هنايا، ممكن نوصل لها غير ب clic. كتلصق شي حاجة كنت مكوبيها باش تبدا تكوليها عندك هنايا في ال document ديالك. كذلك كاين عندك copier، هنا باش كتكوبي اي حاجة بغيت تبدلها، دير لها déplacement ديالها، يعني تشدها تبدلها البلاصة ديالها. عندي عاوتاني copier عاديه، هادي كتنسخ النص بلا ما كتحيدو من بلاصتو. وعندها reproduire، اولا هاد les pinceaux ديال reproduire la mise en forme، هادي كتمكنني اني كاين واحد النص عنده واحد style ديال الكتابة اولا فيه واحد الزواق spécial، كنحاول ناخذ منه هذاك الزواق ونعطيه لواحد النص اخر. فهاد la barre ديال بوليس تمكنك هاد la barre كاملة انك تبدل الخط، النوع ديال الخط او الحجم او اللون، وكتخلي الخط غليظ او لا étalé، انت وشنو باغي دير. غادي نعاودو نشرحها بوحدها. عندنا كذلك هاد ال paragraphe، كتمكننا اننا نديرو التنسيق ديال النصوص كامل، واش بغيناهم مثلا مأطرين، واش بغيناهم ملونين، واش بغيناهم من à gauche ل droite، واش بغينا نخليو واحد retrait، واش بغيناهم على حساب واش راهم lisses، ونعاود نستفوهم، مثلا نديرو un tri بحال من A ل Z. وكذلك عندنا البلاصة هادي باش كنافيشيو les espaces و les tabulations. هاد style كتمكنني انني نحاول نصاوب واحد style موحد ديال ال document كامل. عندي كذلك insertion، كتسمح لي. باش نزيد عناصر جديدة لل document ديالي. بحال مثلا هنايا عندي هاد les insertions ديال les pages، هادو خاصين ب les pages. انا كنقدر نزيد une page ديال une page de garde، هي الواجهة اللي كتكون على برا ديال les rapports. كذلك ممكن نزيد واحد page vierge، واحد ورقة خاوية الا بغيت نزيدها بين les pages. هنا نقدر ندير saut de la page، يعني كنكون انايا كنكون كتب document مازال ما كملش الورقة ديالي، فممكن نوقع على saut de la page، هنا automatiquement كيزيد ورقة جديدة وكنبدا نكتب ورقة جديده. عندي كذلك هاد ال partie اللي خاصة بالطابلو، هنا كنقدر نزيد les tableaux ديالي. عندي هنا insérer une table، un design de table، هادشي كامل غادي نشوفو. عندي كذلك l'illustration، هنا كنقدر نزيد اي حاجة مرئية كنقدر نزيدها هنايا، بحال مثلا image online، les formes، هنا الاشكال اللي عندي هنايا. كذلك smart art و les graphiques وحتى les captures d'écran الا بغيت نزيد شي capture écran من ال PC ديالي. عندي هنا les liens، الا بغيت نزيد les liens ديال السيتات هنايا نقدر ندير واحد السينيت، مثلا شي كلمة فايت لك ذاكرها مثلا في واحد partie اخرى من ال document، فتقدر تزيدها، هو الشخص غادي يوطع على هذيك الكلمة غادي يديه directement للشرح ديالها. عندها renvoi، كذلك هذا الشيء كديرو. تقدر تزيد عاوتاني les commentaires، تقدر تزيد en tête و pied de la page. En tête هي واحد البلاصة كتكون الفوق هنايا في la page، وال pied كتكون التالي ديال la page. تقدر تزيد مثلا ال numéro de la page. من فهاد ال texte هنا كتقدر تزيد واحد zone de texte، تقدر تزيد واحد ال quick bar. مثلا هنا كيكون عندك واحد الكلمات بحال اللي كتصاوب لهم les champs ديالهم وكتستعملهم بزاف، بحال مثلا l'auteur، كيما نكتب انا l'auteur غتخرج بلاصتها الساخي. عندنا عاوتاني word art، lettering، كذلك عندي signature، la date، وكذلك ces objets واحد اخرين اللي ممكن نزيدهم من هنايا. عندي هنا ممكن انني insérer واحد l'équation ديال ال mathématiques ولا شي symbole كيكون شوية spécial، بحال مثلا دوك les mots ديال الاغريق، مثلا بحال alpha، bêta، هادو كاملين كنقدر نجيبهم من هاد ال symbole هذا. نمشيو la création. فهاد la création هنا كتلقى واحد template، مثلا هنا les templates ديال ال Word واجدين كاملين ديال ال style كامل. كذلك تقدر تحكم في داك ال template ب les couleurs اللي كيكونوا disponibles فيه. هنا les polices، ممكن ان ال document كامل تبدلو البوليس ديالو دقه واحده من هنايا، ممكن حتى تعزل البوليس اللي بغيت. عندك كذلك هاد l'espacement ديال ال paragraphe كامل كتحكم فيها من هنايا. وهنا l'effet، مثلا الا بغيت تزيد في التصاور ديالك، مثلا بغيت يكون عندهم كامل، عندك يكون عندهم طل، يكون مثلا بحال الشكل ديال la glace كامل، تقدر تجي في هاد l'effet هادو. عندك هنا défini par défaut، يعني ترجع مثلا كنت انت درت شي template وبغيت ترجع ال template par défaut، باغي تجي défini par défaut كيردك فين كنتي. في les grandes، انا هادي واحد الكلمة اللي بغيت تزيدها في الوسط هنايا في ال document، بحال brouillon هادي اللي هنايا تقدر تزيدها في الوسط، ولا تقدر تزيد شي اسم ديالك مثلا هنايا à travers هاد les grands personnalisé. عندك كذلك هاد couleur de la page، يعني هاد الورقة اللي عندك هنا بغيت تبدلها كاع ال couleur، ممكن تبدلها كاملة ال couleur من هاد البلاصة هادي. كذلك كاين عندي bord de la page، الا بغيت هاد la page هادي تبدلها، دير لها واحد الاطار هنايا خاص بها. دابا نشوفو la disposition. Disposition كيكون فيها مقسمة على ثلاثة ديال les parties. يعني ال partie الاولى هي mise en page، هنايا كنلقاو اي حاجة عندها ب la page، مثلا la marge، l'orientation la marge، مثلا شحال نخلي في الحافه، شحال نخلي من سنتيم. هنا كتلقاو هاد les marges prédéfinies، ممكن انت دير marge personnalisée وتشوف واحد la marge ديالك. عندك كذلك l'orientation ديال الورقه، واش بغيتها تكون واقفة ولا مايله. كذلك la taille، كتعزل هنا من les tailles اللي كاينين هنايا في ال Word. عندنا مثلا les colonnes، مثلا يكون عندك واحد la zone، واحد ال texte تقدر تكتبو على شكل deux colonnes، trois colonnes، colonne اللي يكون عامر في la gauche، يكون خاوي في la gauche، اولا انت تعزل هنا شحال ما بغيت. مثلا تقدر دير مثلا واحد، جوج، ثلاثة، انت شحال بغيت دير les colonnes اللي راك باغي. عندي saut de la page، هنا الا بغيت تنقص من la page، بغيت نقز من ال colonne colonne. هنا le texte مثلا ما يجيش فوق التصويره، يجي في البلاصة اللي يكتب في البلاصة اللي ما فيهاش التصويره. عندي هنايا page suivante الا بغيت نقز la page. عندي هنايا continuer، يعني بغيت نكمل ولكن كنزيد واحد nouvelle section. غادي نشرحو هاد les sections من بعد، كيفاش، شنو هما les sections، كيفاش كنبدلو بيناتهم. هنا كنشوف les paragraphes ديالي شحال نخلي من سنتيم عند نبدل الكتبة à gauche. هنا espacement، espacement يعني ديك ال paragraphe شحال نخلي من بعدها ولا شحال نخلي من قبلها. هنا كيعطيكم ب les points. عندي كذلك هاد ال organizer. هاد ال organizer هنا كيعطيك مثلا بالنسبة للتصاور كنبدلو لهم les positions ديالهم، ولا ébellage. Ébellage هو اللي كيعطيكم داك التناسق بينها وبين les textes، واش بغيتو en avant، en arrière، اولا في ال centre، اولا من بعد. فهنا كنتحكم في شكون اللي يجي en avant، شكون اللي يجي en arrière. مثلا الا عندي نجمه وفوقها مثلا دائره، بغيت نبدل بيناتهم، واش الدائرة تسبق النجمة ولا النجمة تسبق الدائره. من هنايا عندي كذلك l'alignement، مثلا بزاف ديال les objets انسيريهم كندير لهم alignement soit في ال centre soit بال milieu ديالها. هادشي كامل غادي نشوفوه. عندنا l'onglet ديال références، هنا كنزيدو les tables de matières. هنا كنلقاو كنزيدو table de matières، هو داك الفهرس كنزيدو من هنايا. عندنا كذلك اجوتيو مثلا ال niveau، مثلا اش من niveau ديال ال texte ديالنا، واش يجي في اولا كبيرة اولا صغيره. لذا نمدو bas de la page، هنا كتقدر تضيف ملاحظات اسفل الورقه، بحال مثلا كتكون تشوف واحد الكتوبه، كتكون تقرا واحد الكتاب، كتلقى مثلا في واحد الورقة واحد جوج، مثلا رقم واحد، كتهود لتحت في ال bas ديال la page كتلقى ديك الواحد كيعني بها ديك الكلمة الشرح ديالها. عندنا هنا les citations، مثلا انا خديت واحد اقتباس مشي مثلا من تفكير او لا مشي نص مثلا ولا مشي بحث، فهنا كنسيتي عندي هنايا باش كيتزاد عندي في ال bibliographie. La bibliographie هي بالتالي مثلا المصادر اللي خديت منهم المعلومات ديالك. هذا هنا légende، هاد légende هادي هي مثلا هادوك التصاور اللي كيكونوا عندك كتزيد لهم مثلا العناوين ديالهم. كذلك هنايا عندك ال table ديال illustration، مثلا اي تصويره كتزيدها في ال document ديالك كاين واحد le tableau كيتزادوا فيه تمايا. كذلك les indices، هنا عندهم واحد ال table ديال les indices ديالك. عندي publipostage، هنا publipostage كامل كنستعملوه باش نديرو واحد العمل، هذا يخرجوا منه بزاف ديال الاعمال. مثلا ممكن دير مثلا تطبع بزاف ديال les certificats، مثلا الناس بزاف تاع عندك les certificats ممكن تطبع لهم les certificats. عندنا révision تعاونك في المراجعة ديال الاخطاء، تصحيح الاخطاء الاملائيه اللي عندك تما، vérification. هنا مثلا statistiques ديال الكلمات، ممكن تلقى les mots شحال من مرة كتكان من مره. تقدر عاوتاني تلقى les commentaires اللي مخلي لهم الناس اللي كيخدموا معاك في نفس ال fichier ديالك، في نفس الوثيقة ديالك. Affichage، هنا كتافيشي شي حوايج اللي ما كيكونوش باينين، بحال مثلا règle، اولا ممكن واحد الشبكة اللي كتكون هنايا باش كتشوف نتايا هادشي واش راه هو هذاك. عندنا عاوتاني ال volet de navigation، هنايا كتلقى نتا les titres اللي كتكون انسيريهم نتايا comme titre، بحال العناوين كبار، بحال مثلا نقولوا اولا كبيرة ومورها اولا صغير، تلقى les titres كاملين هنايا. ممكن عاوتاني تشوف مثلا les pages هنايا، تقدر تشوف هنايا les résultats. هادشي اللي خصنا نعرفوه بالنسبة للواجهه. دابا غادي نبداو الخدمة ديالنا من الاول.